صباح النور حبيباتي، جيسبر كو تو الموند فا بيان. اليوم كيما راكم تشوفوا وصفه جديده بزاف بنينه. سي ان بسكوي بلا كريم باتيسير سيترون ونوع د كوكو. واش نقول لكم، لو غو يلي فريمون بنين بنين حتى الماكل، سورتو المحبي السيترون. لو غو تاع السيترون يلي فور فيه، يجي تري تري بون. انا جادور. الحاجه الاولى نديرو كاس تاع بيض. سا ديبون البيض اللي عندكم. سا ديبون الا كبير 4 وإلا صغير 5. انا دخلوا لي 5 حبات باسكو البيض صغير اللي كان عندي. نديرو كاس تاع بيض، نخلطوه شويه، اون بانسي سال بيان سور ما تنسوهاش، ونخلطو مليح. ابخي نزيدو الكاس تاع السكر، كاس سكر ناقص 2 دوا. صافي ربع كاس تاع سكر، 3 كار 3 ارباع كاس سكر. صافي كاس نقلعو منه قد 2 دوا، اسبوعين تاع يكونوا خاويين فوالا. وكاس زيت ناقص ان دوا، ناقص صبع واحد. نديرو البيض هو الاول، نخلطوه شويه، نزيدو له السكر، نخلطوه شويه حتى اللي يذوب لنا، ماشي شويه حتى اللي يذوب السكر، ونزيدو الزيت. ابخي اللي نخلطو كل شيء نزيدو كاس تاع نواه كوكو، وبنفس الكاس ماذا بيكم عبروا كل شيء باش تخرج لكم ناجحه. فوالا خلط نواه كوكو، ودرك نبدا نزيد لا فاني. نديرو اون بون كويير تاع لا فاني، اون كويير صغيره بيان سور. نديرو زيت دو سيترون حبه وحده، نديرو لو زيت تاعها. وهذيك الحبه اللي ربينا لها لو زيت نديرو لو جو تاعها، ان جو سيترون. فوالا ونخلطو كل شيء. هاد الوصفه لي في عطاتها لي ما كوبين ما بوتيت سور، عزيزه عليا فريمون بزاف بزاف، جيهان اغيوي. جيهان اغيوي، نور جيهان اغيوي. الي دو شلف. واش نقول لكم، مورسو دو سكر وساي، اون برينسيس، ونبغيها نموت عليها. بوغ موا اختي الصغيره، ربي يحفظها لي ان شاء الله. الوغ كيما شفتوا درت 2 ساشي دو لوفور، ودرت كاس ونص تاع فرينه. درت كاس ونص، هذا ديبون كل فرينه وكيفاش دايره. انا درت كاس الاول، شفت باللي مازال شويه، زدت نص كاس. كي درت نص كاس سيتي سوفيزون بزاف. الوغ نتوما شوفوا لا تيكستور، دوك تشوفوا كيفاش نخلط كاع، دوك تشوفوا لا تيكستور كيفاش تكون. الا جاتكم هذيك لا تيكستور صاي سي بون كاس ونص. والا كانت الفرينه تاعكم بالك سا ديبون الفرينه، كل فرينه وكيفاش بالك ماشي فريمون لا بون كاليتي، تسحقوا ديروا حتى 2 كيسان. انا كاس ونص كفاتني، وبوسيبل موان تاني، بوسيبل ديروا موان. هذه هي فوالا حاجه فريمون سهله. ميرسي بوكو جيهان، ميرسي بوكو حبيبتي بور لا ريسيت، باسكو سي ان ديليس، ما كاش اللي ما عجباتهاش في الدار. درت في لو مول هذا، لو مول ماجيك، المول العجيب بيان سور. درت له الزيت ودرت له لا فارين، ودرت البسكويت تاعي. ما لصقليش خلاص، ما قعدتش فتاته في لو مول. كيما راكم تشوفوا نساووه، نخبطوه غير شويه هكا مع الارض، مع باردون نخبطوه شويه مع لو بلون دو طرافاي باش يتساوى، باش يولي لو ميم نيفو. وبيان سور كنت شاعله لو فور. كي بديت ندير البسكوي شعلت لو فور ا 180 دوغري، ودرته في لو فور ونديروه يطيب. اون اتوندون هو غير دخلته رحت درت انا ماذا بيا نتوما ديروا قبل لا كريم باتيسير. انا الغلطه اللي درتها او ميم طون، هي كون ديروها قبل تبرد خير. الوغ درت نص يوترو
حليب، نصف لتر حليب، un demi-litre de lait plus 3 jaunes، 3 صفار بيض، 3 jaunes. نخلطوهم بيان سور، نخلطو لو جون، نزيدو 3 cuillères de sucre، 3 cuillères de sucre، نخلطو كل شيء، ونزيدو 3 cuillères de maïzena، 3 مغارف نشا و 3 مغارف سكر، و3 3 صفار بيض، ونص يطرو حليب. هذا ما كان. اي فوالا. نديرو لا مايزينا ما ديروش 3 مغارف تبدو تخلطوا تغبنكم، ديروا بالمغرف، ديروا مغرف خلطوا، زيدوا الزوجه خلطوا، والثالثه وخلطوا. فوالا نديروه فوق النار حتى اللي يتقال. فوالا ابخي اللي تخلط لي، ابخي اللي تقال لي باردون، قعدت نخلط فيه كلكو سكوند باش يطيب، ماشي غير يتقال توخروه من النار، نو، باسكو يكون عاد ما طابش. كي يتقال لكم خلطوه واحد كلكو سكوند غير شويه هكا ووخروه من النار. وابخي اللي نوخروه من النار نزيدو له اون كويير تاع مارغارين، مغرف راكم تشوفوا مغرف صافا مليحه تاع مارغارين، نخلطوه مادام راه سخون، بصح نوخروه من النار اللي فيه، متخلوش فوق النار. فوالا درت اون كويير دو مارغارين و ان جو سيترون، حبه تاع ليم عصرتها وزدتها. فوالا وخلطوا. فوالا حتى اللي يتجانس. نديره في حاجه، ديروه في اي حاجه تبغوا ديروه، انا درته فيها الطبسي ونغطوه بالبابي كويسون، بالبابي ترونسبارون بيان سور، بابي سيلوفان. ما تخلوش بزاف فوق النار لي فيه، واساي كي تحركوه كتكونوا تخدموا فيها لا كريم باتيسيير، اساي ما تخلوهاش بزاف باش ما تنحرق لكمش. انا سهيت عليها شويه، شغل شويه نحرقت لي من تحت، مي سي با غراف. ونديرو لو بابي نديروه ديريكتومون مع الاخر باش ما يديرش هذيك الجلفه. ودرتها في الفور، باردون درتها في الكونجيلاتور باه يبرد لي باسكو راني مقلقه. مي نتوما ديروه مقبل وخلوه غير في الفريجيدير. فوالا ها هو لو بسكوي تاعي، شوفوا يدي مولا فاسيلمون، ما غبن ما شد ما والو. طاب لي شويه من الفوق مي سي با غراف، شوفوا منا راه مليح، راه دوغي. هنايا ابخي اللي خليته برد، خليته بالك واحد نص ساعه ولا في كونجيلاتور سي تو، باسكو جيتي بريسي لا غالب. والمده الطهي تاع البسكوي اللي فيه واحد قعد لي بالك واحد 16 17 مينوت هكا، قولوا كاع 20 مينوت مي با بلوس دو 20 مينوت. طاب واش نقول لكم علامه. هنايا كي خرجت الكريم باتيسير تاعي خلطتها شويه باسكو راكم شايفين جوغ تيبس شويه، خلطتها باش تعطيني تيكستور شابه سي تو. تخلطيها جوست بور لو تيكستور، واللي ما عندهاش بور لا تيكستور باردون، اللي ما عندهاش لو باتور هذا دير غير بالفوي مانيوال، تخلط غير بالفوي، مي هذا يعطيك تيكستور شابه. فوالا ونديروه في لو ترو هذا. على بالي قلت لكم ندير في المول العجيب باش نقدر نديره هنايا. تبغوا ميم لي في ديروا لو بسكوي في مول نورمال وتحلوه او ميليو، كي يطيب تحلوه او ميليو، تحلوه في الوسط كيما ديروا كيما الجينواز وكاع، وديروا لا كريم في الوسط وتحطوه فوقها وتغطوه تاني با بروبليم. مي بهاد العبسه يجي شباب، يجي بزاف شباب، ميم ديكور كلشي يجي شباب فيه وما يقهم ما والو. il est très très bon. فوالا نسقموه. شوفوا انا غير هنايا لو تور باسكو بغيت ندير فيه لي زامون ديفيلي، غير هذيك لا كريم وخرجتها شويه في لي كوتي باش يشد لي. واللي ما تبغيش اللي سينو اللي عندها
لا جولي، دير لا جولي في لو تور ودير لي زاموند. لي زاموند افيلي مع السيترون مع نوا د كوكو عطاه غو بزاف بنين. فوالا نديرو لي زاموند في لو تور، ولي زاموند ما ديروهمش خضرين، لي زاموند كي يتحمروا يعطوا غو بزاف شباب. فوالا درت لي زاموند. لا ديكو لكم الاختيار، نتوما ما بغيتو، انا درت غير عرش نعناع غير كما راكم تشوفوا، زوج ورق هكا تاع نعناع، ودرت ليم سيترون. فوالا هذه هي لي في الوصفه تاع اليوم. ميرسي بوكو جيهان نور جيهان اغيوي، ميرسي بوكو ما شيري. يعطيك صحتك ان شاء الله بور لا ريسيت باسكو سي ان فري ديليس، بنينه حتى الماكاش. هذه هي لي في، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم، جربوها ما راحش تندموا. والى وصفه اخرى وفيديو اخر ان شاء الله. باي باي حبيباتي.